بسم الله الرحمن الرحيم. يا الله يا أحد يا واحد يا موجود يا جواد يا باسط يا كريم يا وهاب يا ذا الطول يا غني يا مغني يا فتاح يا رزاق يا عليم يا حكيم يا حي يا قيوم يا رحمن يا رحيم يا بديع السماوات والأرض يا ذا الجلال والإكرام يا حنان يا منان نفحني منك بنفحة خير تغنيني بها عمن سواك إن تستفتحوا فقد جاءكم الفتح إنا فتحنا لك فتحا مبينا نصر من الله وفتح قريب اللهم يا غني يا حميد يا مبدئ يا معيد يا ودود يا ذا العرش المجيد يا فعال لما يريد اكفني بحلالك عن حرامك وأغنني بفضلك عمن سواك واحفظني بما حفظت به الذكر وانصرني بما نصرت به الرسل إنك على كل شيء قدير يا رزاق يا منان يا وهاب يا فتاح يا عليم يا كريم ما من دابة في الأرض إلا وعليك سبحانك رزقها اللهم افتح علي منك رزق من جميع الأبواب لا تجعل لأحد علي فيه منة ولا لك علي في الآخرة تبعة اللهم يا حي يا قيوم افتح علي فتوح العالمين اللهم إنك تقدر ولا أقدر وتعلم ولا أعلم وسبحانك علام الغيوب
اللهم اجعل رزقي رغدا ولا تشمت بي أحدا. اللهم أغنني غنى لا يطغيني وصحة لا تلهيني عن عبادتك ولا عن عبادك. اللهم إن كان رزقنا في السماء فأنزله إلينا برحمتك يا أرحم الراحمين. وإن كان رزقنا في الأرض فأخرجه لنا بغيبك يا علام الغيوب. اللهم وإن كان رزقنا بعيد فقربه وإن كان رزقنا قريب فدلنا عليه ووفقنا فيه. وإن كان رزقنا قليلا فكثره لنا بجودك وكرمك يا أكرم الأكرمين. وإن كان رزقنا كثيرا فسرعه إلينا ويسره لنا وبارك لنا فيه يا الله يا أحد يا واحد يا موجود يا جواد يا باسط يا كريم يا وهاب يا ذا الطول يا غني يا مغني يا فتاح يا رزاق يا عليم يا حكيم يا حي يا قيوم يا رحمن يا رحيم يا بديع السماوات والأرض يا ذا الجلال والإكرام يا حنان يا منان نفحني منك بنفحة خير تغنيني بها عمن سواك. إن تستفتحوا فقد جاءكم الفتح إنا فتحنا لك فتحا مبينا نصر من الله وفتح قريب. اللهم يا غني يا حميد يا مبدئ يا معيد يا ودود يا ذا العرش المجيد يا فعال لما يريد اكفني بحلالك عن حرامك وأغنني بفضلك عمن سواك
واحفظني بما حفظت به الذكر وانصرني بما نصرت به الرسل إنك على كل شيء قدير. يا رزاق يا منان يا وهاب يا فتاح يا عليم يا كريم. ما من دابة في الأرض إلا وعليك سبحانك رزقها. اللهم افتح علي منك رزق من جميع الأبواب لا تجعل لأحد علي فيه منة ولا لك علي في الآخرة تبعة. اللهم يا حي يا قيوم افتح علي فتوح العالمين. اللهم إنك تقدر ولا أقدر وتعلم ولا أعلم وسبحانك علام الغيوب. اللهم اجعل رزقي رغدا ولا تشمت بي أحدا. اللهم أغنني غنى لا يطغيني وصحة لا تلهيني عن عبادتك ولا عن عبادك. اللهم إن كان رزقنا في السماء فأنزله إلينا برحمتك يا أرحم الراحمين. وإن كان رزقنا في الأرض فأخرجه لنا بغيبك يا علام الغيوب. اللهم وإن كان رزقنا بعيد فقربه وإن كان رزقنا قريب فدلنا عليه ووفقنا فيه. وإن كان رزقنا قليلا فكثره لنا بجودك وكرمك يا أكرم الأكرمين. وإن كان رزقنا كثيرا فسرعه إلينا ويسره لنا وبارك لنا فيه.